اليوم كاين غير البيجامات، البيجامات ديال هذا الفيديو غادي يكون على السلعة ديال تيمو. بيجامات بيجامات، ولكن بيجامات cute، بيجامات زوينين اللي تلبسيهم مع الضياف، اللي تلبسيهم وحده او تشريهم وحده. مثلا غادا غادي تزوج هاد الصيف، هاد جوج بيجامات تسنيني تنقيسهم، غادي تحماق عليهم ومتاكده غادي تشريهم، متاكدة مليون في المية. ماشي غير وحده باغا تزوج، هاد جوج بيجامات تشريهم، ماشي جوج، هما كاملين، هما pack كامله، ولكن اللي غادي تلبسي قدام لويساتك وعريساتك وما عرفت شنو كيقولوا ليهم. هاد الجوجات ما عرفتش علاش عجبوني بزاف، جاوني cute، داكشي ديال كوريا. ديال مشيت قلبت في درب سلطان، قلبت في برنوسي، قلبت في حي محمدي، قلبت المهم كاع البلايص اللي عندنا في كازا اللي كبار اللي كنشريو منهم حنا البيجامات، ما لقيتش هاد السلعه. فهاد جوج هاد البيجامات كاملين، كاينه هادي، كاينه هادي، كاينه هادي، كاينه هادي، كاينه هادي، وكاينه هادي اللي انا لابسه. عرفتي لا توب خصكم تجيو تقيسوا. انا نقرب الكاميرا وغادي تشوفوا التوب ديال كل وحده. عندك صاحبتك قريبه تزوج، غنخلي لكم الكود ديال اي بيجامه قيسها، اي بيجامه لبستها دابا وقيسها غنخلي فيها الكود، تقدروا تاخذوه من تيمو. وفي الاخر ديال الفيديو انا غنقول لكم واش ساهل انكم تكومونديو من تيمو، شحال ديال الوقت باش كتوصل السلعة للدار، واش فايت واقع ليا شي مشكل مع تيمو ولا لا، واش كنصحك تشري من عندهم ولا ما كنصحكش. هادشي كامل غادي يكون في فيديو واحد غنجمعو دابا. غير هو هاد الفيديو راه غيكون فيه غير بيجامات، عندي بزاف ديال الحوايج اخرين نقدر نشاركهم مرة اخرى، حيت الاغلبية القناة كنشارك فيها سفر، ماكله، المهم يوميات، داكشي الروتين ديالي وصافي، الخروج وطيلات. ولكن اليوم مادام ما خارجه حتى شي قنت، فقلت علاش لا ما نديرش فيديو على البيجامات اللي عندي cute. غنبدا نقيس وحده بوحده، بعدا غنوريكم هذه اللي لابسه ومن بعد ندوزو ليهم كاملين. غنخلي هاد الجوجات هما الاخرين، غنخليهم هما الاخرين، هاد الجوجات هما الاخرين، وغنخلي لكم حتى الثمن ديال كل وحده، ولا نقولوا لكم غنخلي الثمن مكتوب، غتلقاو الثمن مكتوب في الفيديو ديال كل بيجامه. يلا نقولوا بسم الله. هي الاولى. ودابا البيجامه الثانية، هاد البيجامه الثانية خديتها بالاحمر، عريضة مرتاحة. السروال ديالها الشكل ديالو زوين، داروا فيه واحد التويشيه هنايا من التحت اللي مرتاحة، ما كاين لا لاستيك لا والو اللي غيضيقك في رجلك. شكيل ديالو زوين بنوتي، الشكيل ديالو بحال السراول ديال الخروج ولكن تلبسيها في الدار. حتى هي عجبتني الصراحة. الاولى 10 على 10 والثانية 10 على 10. وندوز دابا البيجامه الثالثة. صراحة كنفكر شكون غيطوي لي هاد البيجامات من نسالي الفيديو، شي وحده فيكم غادي تجي طويهم. قيست بيجامه حمراء تفكرت الدلاح، ومع الصهد تفكرت الدلاح اكثر، ومع غير قيست لكم جوج بيجامات وسخفت. داكشي علاش غناكل الدلاح. وما تنساوش نتوما ديروا اشتراك للقناة حيت انا سخفت. وهذه هي البيجامه الثالثة، البيجامه الثالثة هذه كحلة، ماشي كحلة، ماشي كحلة، هذه بيجامه كحلة من الفوق rose، السروال ديالها بال rose. شنو كاين معاها؟ كاين معاها هاد الشورط، يعني كتجي 3 pièces مع هاد الشويرط هذا. بلا تبدا تشاككت انا بكثرة القياس. كيجي معاها هاد الشورت اللي تقدري تلبسيه بالليل، تقدري تلبسيه الا كنتي في الدار بوحدك. السروال ديالها زويون cute، تقريبا نفس le style ديال الاخر. بلاتي نوريه لكم. هو هذا السروال ديالها simple، طايح كامل، رطب، وما فيش ديك التوشيه من التحت، هذيك البان ماشي باندا، يعني ما مزيرش شوية من التحت، هابط كامل تقريبا بنفس الطول. كاين معاها الشورت ديالها راكم شفتوه. كاينه هذه ما غاديش نقيسها ولكن غنوريها لكم هكا. كاين هاد النوع ديال البيجامه حتى هما هادو شورت، ومعاه هاد débardeur ديالو، هاو تجي فيه فراشه، تقريبا نفس le style ديال هادي، غير هادي تقدري تلبسيها بالليل، تقدري تلبسيه من التحت، زوين حتى هاد البيجامه زوينة. هادي بيجامه ديال كنتي بوحدك، باغا تسيقي الدار، باغا المهم باغا تلعبي l'entraînement في الدار، تسيقي وتغسلي الدجاج وتكوني حادقه، حتى هادي زوينة. دابا غادي ندوز للبيجامه، قلنا هذه الثالثه. دابا غادي ندوزو لانسه فراوله. هذه بيجامه ديال الفراوله، هذه فريزه فيها هاد الفريفرات من هنايا، صراحة زويونه، تقدري تلبسيها، تقدري تشريها زعما كي كنتي قريبه تزوجي ولا قريبه تولدي ولا قريبه تمشي عند لوستك ولا عدوزتك. المهم شريها، زوينه، خفيفه، محترمه، طويلة طويلة من الفوق، هي سروال والفوقاني ديالو ولكن عريضه، يمكن انا عريضة عليا شويه. هذه taille M، انا كنلبس ال S. غنخليكم تشوفوها كامله. السريويل ديالها فيه هاد الفريفرات من التحت بحال ديال الكميم، حتى هو نفس الشكل وحتى هو كله فراوله. و ندوز للبيجامات الاخرين بلاتي. الله. ودابا شوفوا لي الاناقه، شوفوا لي الصراحة التوب توب توب الاناقه. شوفوا هذه دابا واش ماشي ديال العريسات؟ ها يلا دابا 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 الا عندك صاحبتك قريبه تزوج، يلا بنات خالاتي فينكم؟ يلا بنات خالاتي اللي باغا تجيب لي لون اخر، ماشي مشكل، جيبوا لي نفس ال style، جيبوا لي لون اخر، انا مسامحاكم. شوفوا لي هذه شحال انيقه، هذه تشريها وحده عروسه، تشريها وحده زيلات تهلا في راسها، زيلات تكون انيقه في دارها، تشريها وحده قريبه تولد، وحده حامله، اي وحده باغا تدلع راسها. صراحة cute cute. هادو انا ملي كنت كنقلب عليهم هنا وما لقيتهمش، هادو ديال كوريا. شوفوا هنايا الكميم كيفاش داير، شوفوا لي هاد التويشيات هادو، داكشي cute، خفيفة رطيطبه، ما هنايا ما كاينش الثوب، من الداخل قطن، الثوب الدخلاني ديالها قطن، ومن الفوق فيها هاد الشبيكات هادو. شوفوا لي ال col ديالها كي داير، حتى هو فيه هاد الفريفرات هادو هكا. ودابا غنصور لكم السريويل ديالها، هي فيها هادو تا هما التويشيات من التحت، صراحة انيقه. حبيت قلت لكم هادو هما اللي عجبوني انا بزاف، هما اللي عجبوني بزاف، غنبقى تنطيح. هذا السريويل ديالها من الداخل تا هو كله قطن، ومن الفوق فيه نفس الشبيكه. نداء البنات خالاتي، كل وحده تاخذ ليا وحده. ها هما زوينين. عندك صاحبتك قريبه تزوج، قريبه تولد، عندك باغا تهلاي في راسك، عندك باغا تشري لمراتك، عطاها غير فلوس، هي تكوموندي راسها، هي غتشوف الفيديو غتكوموندي، ولا تدخل انت دير لها surprise. شنو فيها زعما ما تعرفوش ديروا surprise؟ غزاله كتحمق كتحمق. هذه انايا حمقاتني، خديت منها جوج، كاين هذه وكاين لوين اخر، ها هي حدايا. نسجل بلا ميكرو، كنتمنى الصوت يكون واصل. دابا هذه هي اخر وحده، اخر وحده كيف ما تيقولوا ختامها مسك، ختامها مسك ديال بصح. هذه بحال البيضة، غير هي قبل ما يسالي ال shooting ديال البيجامات، هذه والبيضة شوية الثمن ديالهم ماشي طالع، يعني ماشي بزاف، يعني كيستاهلوا الثمن ديالهم. تقريبا خديتهم ب 300 درهم الوحدة. وهو في الفيديو راه غنرجع دابا ل Temu، غنقيد لكم كل بيجامه راه غادي يكون حداها الكود باش تدخلوا والثمن ديالها. المهم هذه هي غزاله، نفس الحاجة حتى هي فيها هاد le papillon هنايا كيف ما كتشوفوا، الايد ديالها فيه هاد واحد لاستيك خفيف هنايا، الشبيكه ولا ما كاينش لتحت الثوب، يعني مبرده في هاد الصيف، شهر 8 في شهر 7. نفس الشيء كاين في الكم الاخر، هنايا كاين هاد التويشيات هكا، كاين هاد le papillon. صراحة كتحمر الوجه للعريسات، وحده نافسه، وحده قريبه تولد، نهار العيد، مسافرة، غادا عند شي ناس، باغا تلبسيها في الدار، cute. حتى هي نفس الشكل ديال البيض، داكشي علاش ما غنعاودش نصورها لكم كاملة باش ما يجيش الفيديو طويل. بحالها بحال البيضة، غير الفرق اللي كاين هذه فيها ال rose والاخر فيها الكحل، صافي. الشيء الاخر راه بحال، ولكن صراحة حلوين، بيجامات اللي حلوين ديال بصح. دابا غادي نجلس ناكل شوية الدلاح حيت سخفت، وغنقول لكم واش صعيب انك تكوموندي من Temu. انا جمعت كلشي في فيديو واحد باش بلا ما نقسم فيديوهات، حيت كاينين بزاف تاع الفيديوهات كندير. غادي يكون المشكل اللي فيه واقع ليا فاش كنت خديت واحد la commande ونسيت ما جاوبتهمش حيت كان تليفوني خاسر. واش هذيك la commande رجعت ليا للدار ولا ما رجعاتش، واش يعني كيتعاملوا معاملة زوينة ولا لا، غيكون واش سهل انك تاخدي، واش كنشجعك الا كنتي في المغرب انك تقدمي من تيمو ولا لا. ودابا غادي نجيو واش تيمو تستاهل انك تقدمي من عندهم ولا لا. صراحة ساهل انك تقدمي من عندهم بعينيك مغمضين. علاش؟ اولا ما عمرو ما وقع ليا شي مشكل بصفة نهائية. ثانيا ماشي اشهار، انا ما كنعرف تيمو، ما هي مرت عمي، ما هي مرت خالي، حتى شي حاجة. يعني تيمو واحد ال site كنت دخلته واحد النهار في التليفون، كنحتاج بيجامات، كنحتاج كتيوات، كنحتاج حوايج ديالي، ال taille ديالي انا صغيرة كنلبس غير ال S XS، فكنلقى صعيب بزاف اني نلقى ال taille ديالي في المغرب. بيجامات ما كنلقاش داكشي اللي كيعجبني، حيت انا اصلا ما عنديش مع البيجامات بصفة نهائية، تلقاني غالبا كنلبس حوايج ديال l'entraînement وسط من الدار. فتشهيت بيجامات cute، داكشي ديال كوريا كاين فيهم. ما غاديش تلقاني كتبالك دابا ان هاد الكود ديال الخصم، حيت انا ما دايرش اشهار، وهاد البيجامات اللي شفتو كاملين هما دياولي. واش عمر وقع لي شي مشكل فيها؟ كان وقع مشكل ولكن من جهتي انا ماشي من جهتهم هما. كنت كومونديت شي سلعه وما خديتهاش، كان تليفوني طافي، صونا وصونا وصونا، وصلت حدا الدار، رجعوا السلعة للمطار، رجعوها للطياره، مشات في حالات السلعة، رجعت عندهم لبلادهم ولا فين. فاش خدمت التليفون صايبته، لقيت la commande ديالي رجعات لبلاصتها حيت ما عرفوش العنوان. كنعيط لهم هنايا في المطار ديال المغرب ما كيجاوبني حتى شي حد، كنعيط ما كيجاوبني حتى شي حد، 2 3 4، يعني النمرة اللي كاينه باش ديال الشكايات او باش نسول، صراحة نسيت عليا السمية وما فيش اللي يدخل يقلب عليها. كنعيط ليهم مهم بلا نتيجة، ما كاين حتى شي حاجة. يعني قلت غادي ناخذ transport غنمشي لعندهم للمطار نجيب سلعتي ونجي، zéro. صافي وانا ندخل لتيمو تنقلب هكا، لقيت بلاصة ديال الشكايات ديال تيمو، دخلت عندهم كتبت لهم message، جاوبني الروبو في نفس الدقيقة، شنو هو المشكل اللي عندك، واش نقدروا نساعدوك في هذه ولا هذه. كتبت ليه انه السلعة ديالي جات للمغرب، جات ولكن انا ما خديتهاش. قال لي كتبي لينا الكود ديالك، الكود كيكون ديما عندك في message ديال ديك السلعة اللي وصلات. كتبت ليه الكود، قال لي وشنو بغيت، زعما كاين الجواب ديالو، واش بغيتي تعاودي تاخدي نفس السلعة تعاود توصلك؟ قلت ليه صافي، ما طلبوا مني لا فلوس زيادة لا نخلص عاوتاني على باش يرجعوا لي الحوايج لا حتى شي حاجة. ودازت تقريبا شي سيمانه ولا 10 ايام، قل من 10 ايام، قل من 10 ايام رجعت لي السلعة ديالي كاملة، جات حتى لفم الباب، بلا مشاكل بلا والو. كيفاش كتقدم من تيمو؟ كتقدم من ال compte ديالك ديال la banque، خاص ضروري يكون عندك، هي باش كتقدى. كياخذوا من عندك الثمن ديال السلعة اللي خديتي وكتوصلك 100%، 1,000,000% كتوصلك. شحال ديال الوقت باش كتوصل؟ ما بين 8 ايام و10 ايام حتى 15 يوم الا تعطلوا، maximum 15 يوم. اما انا شحال غالبا بعض المرات سيمانه كنلقى السلعة ديالي واجدة، بعض المرات تيكونوا صافي شارجاو السلعة، كيزيدوا السلعة ديالك كتوصلك حتى لفم الباب. شحال تقديت مع عندهم ديال السلعة؟ هكا بقى ديالنا سالات ديال البيجامات. مرة اخرى نشارك معكم شي حاجة اخرى اللي تقدر تنفعكم ولا تقدر تفرحكم ولا تقدر تعاونكم في شي حاجة، ما عرفتش. المهم كنحاول اني ندير اي حاجة اللي تقدر تفيد شي حد او تقدر تعجب شي حد. نشارك معكم بيجامات ولا نشارك معكم خريجات ولا نشارك معكم لوطيلات، بارطمات، حاجة رخيصة حاجة غالية. الفيديو سهلة. كانت معكم نورا وايتيكين. ايتيكين اليوم ما كاينش، كنتمنى ما يشوفش هذا الفيديو ما يحسبش ليا شحال بيجامه شريت. يلا بسلامه عليكم، ما تنساوش ديروا اشتراك، تفعلوا الجرس باش يبقاو يوصلوكم الفيديوهات وتشوفوهم نتوما الاولين.